البنين. الفاتحة قبل الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلى الله عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين. صلى الله عليك يا سيدي وابن سيدي يا أبا عبد الله يا باب نجاة الأمة. ما خاب من تمسك بكم سيدي وأمن من لجأ لكم. سادتي يا ليتنا كنا معكم سيدي فنفوز فوزا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا عليه الله. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. الليلة هي الليلة السادسة من محرم الحرام، وهذه الليلة تتعامل مع أصحاب الحسين اللي عددهم 78 رضوان الله عليهم وعليهم السلام. وغدا إن شاء الله هي ليلة أبي الفضل عباس. شوية نحلل بالآية ونشوف وين ترجع إلى أصحاب الحسين وليش الإمام الحسين عليه الصلاة والسلام كلما سلم عليه رجل وقال السلام عليك يا أبا عبد الله كان يرد السلام ثم يتلو بعده ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. يتليه هاي الآية الإمام الحسين، فشقد ماتوا 70 يقرأها 70، 78 يقرأها 78. أي واحد من ينطلق إلى ساحة الحرب يردد هذه الآية بعد أن يرد السلام عليه. الآية إذا واحد يتدبر بها زين ويراجع الأمور تلاحظ الآية تقول من المؤمنين رجال، هواية مؤمنين. خل كل من يعرف نفسه، أنا أولى واحد أعرف نفسي. تشملني هاي الآية ما تشملني، لأن القرآن ذكر هاي الآية استغراقية عامة وما تشمل فقط أصحاب الحسين، تشمل كثير من الناس، بس على أساس خصائص خاصة. هل هو منتسب إلى الإمام الحسين وانتسابه كذب؟ هل انتسابه الناس تنتسبه أم هو محتسب؟
شوية يا جماعة، خلينا نطلع من المحاضرات الروتينية. لاحظوا الإمام الحسين عليه الصلاة والسلام كم نداء نادى في المعركة؟ 4 نداءات نادى في ساحة الحرب. نداء أول: هل من مغيث يغيثنا؟ نداء ثاني: هل من معين يعيننا؟ هذا ثاني. هل من مجير يجيرنا؟ بعض. أكو واحد خامس: هل من داب يذب عنا؟ هل من ناصر ينصرنا؟ أنا مو في مجال تفسير هذا. المعصوم لا يكرر، القرآن يكرر؟ القرآن لا يكرر، فكذلك المعصوم حرام عليه يكرر، لا ينبغي للمعصوم أن يكرر. هذين 5 نداءات، واحد منهم وكل من يشمل مهنة قسم، وكل من إلى حالة معينة، ومو بغراء لأن ما محاضرة غير باب، هاي لازم أعقد لها مجلس واحد. خلينا نجي على الآية. الآية تقول: من المؤمنين رجال. هل كل المؤمنين رجال؟ لا، مو كل مؤمن رجل. المؤمن شنو؟ مسلم يشهد لا اله الا الله محمد رسول الله. لا تقولوا آمنا، قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. منو هذول؟ الإيمان هنا ما هو الإيمان؟ ومن يكفر بالإيمان فقد حبط. الإيمان هو ولاية علي بن أبي طالب، ما إشكال من هذا. هو علي برز الإيمان للشرك، ما إشكال. فهذا الرجل آمن بالله ورسوله وبالولاية المؤمنة. لكن هل كل مؤمن رجل؟ كلمة رجل مدح الإنسان، إما ذكر لو أنثى، إما ذكر لو أنثى. إذا يقولون هاي خوش هاي مرأة، علماء يقول اشتقت من المروءة، يعني امرأة صاحبة مروءة. لكن رجل ليش؟ كلمة ذكر يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. كلمة ذكر ما هي؟ هذه اسم ذات، ذكر لو أنثى. لكن كلمة رجال من صفات الذات والأفعال. شوية وقفت على الموضوع. مو نقرأ القرآن واحدنا خريج جامعة، واحدنا معلم، واحدنا بيولوجي، واحد دكتور ما يعرف يتوضأ، ما يعرف يتوضأ وناقص نفسه عليه وعليك، والله ما يعرف يتوضأ. كيف يعرف أحكام فقه وأمور ودينه؟ شلون؟ وضوءه في أوليات الدين لا يعرفها. خلي يعدد لي فروع الدين لا يعرفها. خلي يعدد لي قواعد الكفر لا يعرفها. خلي يعدد لي قواعد الإيمان لا يعرفها. خلي يعدد لي قواعد الإسلام السبعة لا يعرفها. شنو هذا؟ يوم القيامة ماكو ترى. تعال أنت بالفيزياء، تعال أنت بالكيمياء، تعال أنت بالإنجليزي، تعال دكتور، هاي فلسين ترى. أول ما يعاملك بالبرزخ على الأصول، وبالقيامة يطلع لك الفروع، يفرعك إياها الفرع، يحققها وياك كلها الملائكة. هذا كله ما له ولا شيء أبدا، ولا إلى أي شيء. هذا موجود عند الهندي مدرس الطبيب، عندهم بالبيولوجي، أنثروبولوجي، أركيولوجي، جيولوجي، هذا ما في إشكال، هذا كله موجود بالهند والكافر وغيره. هذا مو موضوع. موضوع محمد صلى الله عليه وآله قال: من المؤمنين رجال، ليس كل مؤمن رجل. الرجال هي مو اسم ذات، هي صفة ذات وأفعال. والهشي القرآن من يصور. احنا قبل ما اروح الى هذا الموضوع الآن بعدين
أولا الآية تقول من المؤمنين رجال صدقوا، إذا أكو عهد بينهم وبين الله. العهود كم عهد إحنا عندنا؟ العهود تطرق لنا القرآن عليها 4 عهود، والآن مو بصدد نقاشها، ولكن كلنا عندنا عهد مع الحسين. لما سلم على الحسين انت عندك عهد ويا لازم ماخذ عهد عليك رب العالمين، قد راح توفي منه ما ادري. شقد عندك وفاء من هذا العهد مع الحسين؟ ان لم يجبك بدني عند استغاثتك وعند استنصارك فقد اجابك قلبي وسمعي وبصري. فإذا الموضوع هنا أكو عهد بيننا وبين الله مأخوذ قبل الخلق، إحنا لازم نوفي به مع الحسين. وبعد يا عهد آخر، عهد ياهو عهد بولاية علي بن أبي طالب، والقرآن يطرحه: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم أنفسهم وأشهدهم وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى. هذا عهد بالولاية لازم هم توفيه. قلت بلى، شلون راح تكذب؟ بالولاية خربت هنا بذلك العالم؟ قلتم بلى. ولاية علي بن أبي طالب ثقيلة، ومن ضمن الولايات أيضا للحسين عليه الصلاة والسلام، مندمجة بولاية علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام. هاي أولاً تبين عندنا عهد لازم واحد يوفي به. 2 ليس كل مؤمن هو رجل، مو كل مؤمن رجل. هسه شوف الرجال يعني قال رجل مؤمن من آل فرعون، هذا الرجل هذا يطلع على فرعون وحده يقاوم رجل واحد. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى، هذا حبيب النجار. تعرف أنت حبيب النجار دقوا هذا الرجل؟ وحد قاوم. ليش تقتلون المسلمين؟ ليش تقتلون عباد الله الصالحين؟ وحد قاوم دولة اشتغل. هذا الرجل الثابت في موقفه القوي الشجاع سمي رجال. تدري حبيب آمن بمحمد وعلي قبل 600 سنة؟ صلي على محمد وآل محمد. صلي على محمد وآل محمد. فكل كلمة رجل مدح. أنطيك دليل بعد. بسم الله الرحمن الرحيم: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. هذول من هم؟ محمد وآل محمد. صلي على محمد وآل محمد. وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم. من الرجال؟ محمد وآل محمد. صلي على محمد وآل محمد. قول أهل النار: ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار. هذول رجال بالدنيا كانوا، شلون حسبناهم من الاشرار وان اشرار طلعوا احسن كلمتنا بالاخره. الرجل اتكلمت، الرجل اذا وعد يوفي، اذا اؤتمن ادى الامانه. زين هسه وين الامانه؟ شقد عندنا رجال بالدوله خاينين، إشقد أخذ منصب بالدولة وهو خائن مختلس سارق فاسق. شقد وايد. والناس تروج لهم دعايات: شنو هالانبساط بالملك عندكم؟ منين جت هالأموال؟ منين جت؟ منين؟ إذا أهل ولاية ذاق علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام ماتوا ما عنده 700 درهم، بيتقاسموهن، قالوا لا تقسموهن، ترى ردحتك عبد مثل فلان رفع الكوبين، هذا مورث، يعني ما عنده.
ثوب واحد ويلعب به في مسجد الكوفة أخضر دليل يخطب خطبة الجمعة، قالت مهسل غسلته مغسول غسلته الزوجة، وبعدها خاف يطبع المنبر خضرة يبسه. وين هالرجال؟ ايش قد هسه تروح تراجع الدولة، رئيس دولة، رئيس محافظة، رئيس مؤسسة، مو صادق. الرجل الأصيل كلامه كسيف قاطع، بس مو رجال، والله مو رجال، وما يتملك لهم إلا الأخس منهم، ولا حتى يصلحون أشباه رجال. يا أشباه الرجال ولا رجال، حلم وأطفال وعقول ربات الحجال. يا ليتني ما رأيتكم، يا ليتني ما عرفتكم معرفة والله قرت علي ندما وأعقبتني سدما. أنا مو بخصوصة الخطبة الأخيرة، رجال. الرجل يوفي بالوعد، يوفي بالعهد. وين وين؟ يا فلان بلغني، والله لأن بلغني بأنك خنت من أموال المسلمين قليلا كان أو كثيرا، ليش يسأل عليك وجمل أهلك خير منك. والله لو بايك فلس واحد من فلوسه محقق، والله ليش يسأل عليك أخير منك، يعني طراق حذاك أشرب منك وجمل أهلك أخير منك. شنو هذول؟ وعليك دين تروح أنت بنفسك وتراجع على دائرة، لو يقول لك إيه صار تدلل وعيوني بهالواقع وبهالسوالف، يا معلم ولقيت دواد مطبل لهم، هذول مو رجال، والله مو رجال، أبدا مو رجال. الرجال رجال، هذا اللي يذكرهم القرآن. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. طبعا احنا كل آية لها تأويل ومصادر وتفسير، أما تفسيرها نعم نزلت بحمزة ونزلت بعمارة بن عمرو ونزلت بجعفر وبمصعب بن عمير، ونزلت بعد بجماعة وياهم، هذول ماتوا. والإمام عليه الصلاة والسلام قال سبقوني فمنهم من قضى نحبه. النحب شنو النحب؟ لا تتصور يعني يور سبيريت اور سول، نفسك أو روحك، لا أبدا. النحب باللغة العربية النذر، هؤلاء نذروا أنفسهم إلى الله، فمنهم من وفى بنذره لوجه الله، ومنهم بعد ما سوى لحد لا ما جاء. النحب لغة ليس النذر، ليس الروح أو النفس. منهم من قضى نحبه، قضى نذره، ومنهم من ينتظر. الإمام عليه الصلاة والسلام قال جعفر وحمد عمي وهذا الرجل مصعب وعبيدة مثل البدر بالمبارزة وهاي السلة الطيبة، قال هذول سبقوني وأنا أنتظر الإمام عليه الصلاة والسلام. بعدين الإمام عليه هم قضى نحبه، ولكن أكو بعد شغلة أخرى، أي رجل حب حبا حقيقيا وطاعة لآل محمد عليه الصلاة والسلام ومات على فراشه فهو ماذا؟ فهو أيضا ممن قضى نحبه. من مات على حب، من مات على مو كلمة حب بس باللفظ، لا لازم مع العمل تطبيق، شغل جاهز. يعني مثلا هسه احنا واحدنا ممكن اعماله مو حلوه، بس اذا انت اريد منك مساعده حيني ساعدته، بس تطلع بالراحه مالك تمشي. واحد قال لك انا بضيق اجرني من هذول المخرجات، اجرته، لكن هل مضبوط انا يعني بصلاتي باموري بطاعتي؟ هل دائما لساني قلبي نفسي روحي مع الفتيت في كل ساعه؟ ان لم يجب كبدني عند استغاثتك، ولساني
عند نصرتك فقد أجابك قلبي ونفسي وروحي. هذه بها كونتينيوتي، استمرارية بلا انقطاع أبدا لكل لحظة وحيد. أنا مع الحسين. ولا تصلح أنت مقيم، قد تصلح أنت مدير، قد تصلح أنت معين، قد تصلح بموقف أنت تذب على أخيك المؤمن موقف، ولكن هل من ناصر؟ لا، ما يتحقق بهذا، ما يتحقق. النصرة بفقه اللغة الملازمة الكاملة مع الحسين عليه الصلاة والسلام. ومنهم من ينتظر شو وقت يقضى نحبه، يقضى نحبه مع الفرقة المهدي عند الله فرجه وسهله وخرجه. واحد راح يقول لي هناك يقضى نحبه اكو عندكم آية بالقرآن لئن متم أو قتلتم، والنووي يقول ولئن قتلتم أو متم. شوية راجعوها التفسير والله. ليش متم أو قتلتم؟ سأل زرارة بن أعين وليس تعريف. الإمام الصادق قال سيدي وليس القتل هو الموت. قال لا أبدا، أنت لا تأخذ أفإن مات أو قتل عن الرسول، هاي أم معنى باللغة العربية بل أفإن مات بل قتل رسول الله قتل. أرسلناهم إلى 100,000 أو يزيدون بل يزيدون. أفإن مات أو قتل ولا أكفر. قال القتل غير القتل والموت في القتل غير الموت والموت غير القتل. الآية والله عجيبة غريبة، لئن متم أو قتلتم لئن متم أو قتلتم إلى الله سبحان الله. القرآن شقيق بين القائل يعني يمشي على وجهه يقرأ سواد ما يمشي يستغفر، ولكن تبين الآية من يموت وهو منتظرا للإمام المهدي بخصائص الانتظار كلها. لازم يحمل خصائص الانتظار قلبه ونفسه وروحه ولسانه وبدنه وكل أحواله. هذا يحشر مع الإمام المهدي عند الله فرجه فيجاهد فيقتل. سبحان الله، يقتل. من مات هنا على هذا الحال يحشر فيتشرف بهذا القتل العظيم. هاي عندنا. ومن قتل هنا وبعد من عمره وقت هواية خفية، ومثلا عمره بعد يريد 40 سنة 30 سنة ولكن قتلوه الباطل، هناك يموت موتة أخرى مع الإمام الفجر المهدي عند الله فرجه. لماذا؟ لأن قضى نحبه في هذه الدنيا. راجع التفسير لطائف. هسه احنا نشوف أصحاب الحسين معليش بعدنا ما وصلوا. هسه ارجع لي وين؟ ارجع لي على أصحاب الكهف. شو يقول أصحاب الكهف؟ ترى يا جماعة أصحاب الكهف ترى كلهم مستشارين، كلهم علماء رؤساء قوات، كل واحد منصبه اللي عنده. لو تستقصي مناصبهم هذول هم السبعة تتعجب مناصبهم. كل من منصب بالدولة يحير العقل. فهذول من جوي وراحوا واعتزلوا، لا رايدين دولة، هم بالدولة لا رايدين جاه. هي الناس تتبوس أنادلهم على حاجات، لا رايدين قوة، هم في مركز القوة. كل ما موجود عندهم بالدولة والقوة يبقى أصحاب الكهف. من تاخذ البايوغرافي مالتهم والا بس رجال اقل واحد من عندهم اقل منصب مستشار للملك، مستشار اول. وشوف شلون راحوا بيا حال، وشلون شافوا الباطل ورفضوه، وشلون الله سبحانه وتعالى خلدهم. هذا سر خفي. ليش الإمام الحسين عليه الصلاة والسلام في كتاب المدهش إن ذكر الحسين أكثر من مرتين وفي رواية 3 قرأ سورة الكهف فس الرأس، راسه مقطوع عند باب الساعات. المنهال بن عمرو
عند باب الساعات. عليكم السلام ورحمة الله. المنهال بن عمرو عند باب الساعات قال: نظرت إلى رأس الحسين حتى بلغ إلى قوله تعالى: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. يعني معناه بيقرأ وردد قوله: حملي وقتلي أعجب من أصحاب الكهف. كم مرة قرأ سورة الكهف؟ ليش؟ لأن هو نفسه ابن من؟ ليش ما يقدر؟ هل الحسين خرج لدولة؟ لا، لو خرج لدولة إن عرضت عليه ولايات الدنيا لا يقبلها. لكان قد قاتل بالمعجزة، لكان فعل ما فعل. هو الحسين بن علي ما يصعب عليه. فإذا موجود هل الحسين خرج للحرب؟ لم يخرج لحرب. اللي يخرج لحرب ما ماخذ 62 مرة. اللي يخرج للحرب ما ماخذ لك أطفال. ماكو. هاي كلها المظاهر. اللي يدور حرب لحقوه بالالوف. ما خرج من المدينة إلى مكة، والله ما أقول ألوف، لا ألوف عدد مبالغ، آلاف. يعني قتلت الأجداد كلها بالطريق ما حصل يرجع. كله بيختبر. رجع له 500، رجع له 200، رجع له 3، رجع له 4. شنو؟ ما صفاهم هذول 78 رجل، وهؤلاء مأخوذ العهد بنصرة الحسين في عالم الذر. وأنا والله يا جماعة أنا ملتزم بأمور، وإلا عندي حلو كان أحكي لك العهد اللي ذكر الجواد شلون أخذ. رب العالمين أخذ العهد على أصحاب الحسين لا يزيد ولا ينقصون. حتى عبد الله الرضيع ماخذ منا العهد، حتى ماخذ. كان الحسين يما روح عبد الله الرضيع قال: يا حسين بما تفدي أطفال الأمة؟ هذا من ضمن العهد مال الجواد الذكرى. قال: بعبد الله الرضيع. قال: بما تفدي نساء الأمة؟ قال: بزينب، برقية، بفاطمة العليلة. بما تفدي شباب الأمة؟ قال: بعلي الأكبر. السلام عليك يا أول قتيل من نسل خير سليل من إبراهيم الخليل. شباب. قال: بأصحابي ديوانهم. فما يدخل وياهم داخل ولا يخرج خارج، ولا وقت ما يطلع الحسين هل 78 ماكو غيرهم. لا يقول له كنت اني ذاك الوقت اسوي ما اسوي، يكذب. صلوا على محمد. كل شيء ما يقدر يسوي. نعم يقول هسه يلو مع اصحاب الحسين. نعم قد تكون مغيث، قد تكون مدير، قد تكون ذا بديفرنت سيتويشن بس موقف خاص. قد تكون مدير مغيث بس ناصر استمرارية بكل لحظة وحين. لا يكون هذا إلا لأصحاب الحسين. ما يكون. أنا ذكرت لكم النداءات الخمسة. هل من ذاب عنا؟ هل من ناصر ينصرنا؟ هل من مغيث يغيثنا؟ هل من مدير ينجرنا؟ هل من أقل النداءات الخمسة؟ قلت لكم ماكو تكرار، كل وحدة لها معنى خاص. أنا رجل مؤمن. هسه واحد لقيته يهين امرأة خوشات مياه، استغاثتني، سويت موقف، خلصت منها وسويت ما سويت، بس مو معنى أنا مضبوط خوشاتني. قد يكون عندكم خربطات. مثل ما قال الإمام الباقر قال: ومنكم كخامة الزرع، ومنكم مؤمن ثابت، ويقول منكم كخامة الزرع. شنو خامة الزرع؟ يميلها الهواء، يميل ويا الهواء ما يميل الكتب. تحت السعن. وهسه يوميا حتى يارات يوميا بدل هنا بالتيار، ثاني يوم قلب على التيار. شنو هاي شغله ما ادري وش. زين بثبت لك على الواحد. بثبت. اكتب اي منك كلهم راح تصبح. فإذا
فإذا هذه المسألة هسه شوف مثلا اكو معركة صارت يسموها معركة بلنجر. بلنجر بأرض الخزر. هاي المعركة صارت سنة 30 هجرية، اشترك بها سلمان وزهير بن القين، لأن ما لحق على وقتي. والله مقيد بوقت يا جماعة. اشترك بها منهم؟ زهير بن القين، واشترك بها سلمان. يقول انتصروا في بلنجر المسلمين، وأبلى بلا حسن وهو كان قائد زهير بن القين، وسلمان إلى قوة وفتك كان غنائم كثيرة في الخزر في منطقة بلنجر، عفوا المعركة يسموها بلنجر، حتى إذا اجتمعت الأموال فرحة المسلمين هواية. سلمان يشوف المسلمين فرحانة، بس نور قال ألا أخبركم، هاي زهير بن القين يقول ألا أخبركم، قال ألا أخبركم بأعظم من هذا الفرح. قال شنو؟ قالوا له. قال أجابك قلبي وسمعي وبصري. قالوا له منو؟ قال مع الحسين بن علي بن أبي طالب. شو إيه؟ معركة بعد شداد 30 و30 61 من ذاك الوقت. المسيب بن نجبة أو ابن نجية روايتين، بس العلماء الكبار يقولون نجية، الخطباء يقولون نجبة، وما أدري بعد. العلماء أولى، ابن نجية أولى، هم محققين أحسن مننا. حتى من افتفتوا. يقول حتى وفدت مع سلمان إلى كربلاء ونحن نسير مع سلمان، هذا المسيب. ويقول أيضا كان معنا زهير حتى وقفت في موقف توقف سلمان. هذا سلمان يعجب، سوينا له محاضرة تذكرون ساعة طولت بس عليه. وقف قال قفوا، قال هنا مصرع أولادنا، هنا مناخ ركابنا، هنا تقتل رجال. يعني نفس الكلام مع الإمام الحسين. قلنا له هذا المكان، قال بلا والله. لين وبعدين التفت لفته وهم أدى أجابك قلبي وسمعي وبصري. تشي سلمان وإن كان ما شارك ولا وصل، لكن سلمان أيضا من الذين قضى نحبه بحب الحسين على هذه اللحظة. هذا زهير ابن القين كثير من العلماء يقولون هاي إجابة زهير ابن القين، هي إجابة زهير. بيهم قالوا لها صحيح هذا الخبر، صحيح هذا الخبر مال زهير بن القين أنه لذكر المسيب بن نجبة وسلمان، ولكن هذا سبب أيضا خاص معين آخر. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. وشوف السدوهاي من أصحاب الحسين، هو من بجيله، بجري من بجيله. قال أما والله يا أبا عبد الله لو قتلت ثم مت وقتلت ومت وقتلت 1000 مرة ما فرقتك. هذا صدق حج، وبينها بوقتها. ليش؟ جاء راجع من الحج اعترض الإمام الحسين، قال هو كان ما يريد ينتدوا وياه، والله ما أدري شنو السر مالته ويش، ما أعرف ما شي يقول والله. جاء من الحج الإمام الحسين على طريقه، وإذا صار تقارب وما يدري شنو حط الإمام الحسين مكان، وهو جاء من هناك من الحج قافل، تلاقوا وصل قريب، قال اذهبوا إلى زهير قولوا الحسين يدعو. بس قالوا للحسين يدعوك سوى، قال هالمرة اشهدوا فلانة بنت فلان طالب.
شهدتوا شهدنا، قالها روح على هلي جزاك الله خيرا، هذا مال اخذ وياك، ترى مالي رجع والله، الشغله ترى اعرفها واندلها. والله هذا شلون يسلمه؟ شلون يسلمه؟ بحث بنتت عليه فتين طلق مرته وهي من اعف النساء، مو اقول اعف بالنساء لتاريخ حلو، ويقسم على نفسه بقسم 1000 مرة، أحشر وأنشر وأموت ولا فرق. مسلم بن عوسكة قال والله لو لم يكن، قال يا أبا عبد الله ما فارق، والله لو لم يكن لي سلاح لقذفتهم بالحجارة. قال جزاك الله خيرا. شنو هاللطافة الحلوة؟ قال أصحابي، والله شوف بلاغة الإمام الحسين، قال أصحابي يستأنسون بالموت استئناس الطفل بمحالب أمه. يستأنسون بالموت كما يستأنس الطفل. صل على محمد وآل محمد. كما يستأنس الطفل بمحالب أمه. قد حلو الطفل من تشوفه رضيع، قد متونس. اكو هيك شيء والله يا جماعه، اكو هيك واحد، والهالشيء جد بني اسد وفخر بني اسد حبيبي بالمظاهر طلع قبل المبارزه بشويه. سبحان الله، والله يا حبيبي ترى احسن اصحاب الحسين وشيخهم ورئيسهم وافضلهم بالاجماع كل العلماء. حبيبي من طلع بوجه ذي المبارزه، واذا يزيد ابن الحسين كبار، يزيد بن الحسين من اتباع الحسين شجاع سبع، واذا حبيب يضحك يزيد زعل. قال يا حبيب يا شيخ هذا ليس وقت الضحك. قال علامه والله انه اولى الاوقات بالسرور، ما هي الا ساعه ونخرج الى القوم فنجالدهم بالسيف حتى نعانق الحور العين. ايوه يضحك. هاي الجليل برير شيخ القراء هو عنده كتاب بالقضاء والحكم بالمحاكم، كتاب لحد الان موروث عند العلماء، مو نفس الكتاب بس اخبار برير، وهو شيخ القراء واشرف من في الكوفه واعلم من في الكوفه، وكتاب القضاء مالته ولحد الان محتمل كل اقواله في الكتب الاربعه، ومن اصحاب علي بن ابي طالب، وكان يسميه من حواري. الحواري ماخوذه من الخبز الحور الابيض، سموها الحواري حور لان بيضه حلوه. خرج يضحك عبد الرحمن زاهد من ازهد الزهاد بالكوفه، عبد الرحمن الانصاري، نظر الى بريد قال يا بريد هذا وقت باطل؟ شنو اخباري؟ وقت باطل؟ قال لا والله لا اريد الباطل لا شابا ولا كحلا، ولكن سروري بالقتل مع الحسين هكذا يجعلني فرحان. هذا الفرح هو اللي يغمرني. ليش؟ اولا هو شوفنا ورا ما اختبرنا وهم قال الليل تاخذوه لكم جملا، شافنا ما حد يزحزح ثبتنا 78، قال ارفعوا رؤوسكم الى السماء فنظرنا كم حوريه مكاننا بالجنه بكل احوالنا، انت مو واحد من الناس شفت مكانك. قال لي بعد عليك ما نضحك. ليش ما نكيف؟ والله لست الوقت ضحك ولا وقت باطل، ويعلم الله اني لا اريد الباطل لا شابا ولا كحلا، ولكن فرحي وسروري بهذا القتال. والهالشي ترى اصحاب الحسين رادوا بالعصر يهبون، الحسين قطعهم العصر
يعني بليلة العاشر قبل الغروب ويا الغروب بهالوقت بس الفتيان قال له استمهلكم بالله عليكم. قال له خلينا نطلع بالشرق، خلينا هذول تقريبا هذول واحد يبنون ضابط بجيش عمر بن سعد وشمل وضابط مقلوب ضابط. يقول ضابط يسأل ضابط قال له ليش ما أسروهم هم قبيلين؟ ليش ما أسروهم؟ قال له لمن يأسرون؟ والله إن أحدهم لا يؤثر إلا يقتل أضعاف الأضعاف الجنة. شلون تأسر؟ وإلا تنسرناهم. قال بأي طريقة؟ قال ما يتأثر، لا يفيدون لا مباردة يخلصون الجيش كله ولا يؤثر أبدا. شيء أسرع. من يقدر يأسر؟ من يقدر يأسر العباس؟ من يقدر يأسر حبيب؟ زهير بن القين إلى قابليه يقدر يقاتل والسيف في قربة لم يخرج ويقتل عشرات الرجال. ماشي هذول معجزة، معجزة الزمان، معجزة الدهر. ما أخرسلوا شنو هذول؟ سبحان الله يوم القيامة يقعدون يم الحسين بعرصات القيامة تحت عرش الله، والحساب الله دا يحاسب. ناس تروح للجنة وناس تروح للنار وهم قاعدين والحسين هو المحدث ويدحقون على حلب الحسين. هاي شلون فرحة شلون سرور، ترى ما نقدر نتخيلها احنا صوت الحسين شلونه وبذاك المكان. يدزون عليهم يجي جبرائيل الحور العين تنتظركم. ما جئنا الحور العين يعني قاعدين. يجي إسرافيل، يجي الملائكة، ملائكة الجنة أكثر من 3-4 ترددات ويقولون لهم هذه الحور واقفات الصف تنتظر تعالوا. يقولون لا والله هذا عندنا أحلى من الحور وأحلى من الجنان. حسين يحدثنا في عرصات القيامة. والهالشيء إذا عندك التفاتات أنت بالقرآن، عندك آيتين بالقرآن. آية بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها ما أتكلم ليش ماكو واو هاي شرطي هاي ما رمضان حولها زين. والآية وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة ها شنو؟ هم زمرا. زين ليش ساقوهم سوق؟ عليك أوضح اللي يروح للجنة يسوقوه شو يقربونه؟ اللي يروح الجنة ياخذوه. ونحشر المتقين إلى الرحمن ديليجيشنز وفده وفود. ايش بدي يسوقوهم ليش؟ قال هاي مو كل واحد، هذا فقط بأصحاب الحسين. لا يروحون ولا يتزحزحون من عرصات القيامة مع الحسين حتى تأتي الملائكة تسوقهم سوقا إلى الجنة. صلى على محمد. أقول لك صلي ونشوف الآية غريبة عجيبة. أنت انتبه عليها كمان. وسيق الذين اتقوا ليش يسوقون؟ ليش؟ تقبل أحد يسوقك؟ جيد. وهواي عندي مشاهد. نافع بن هلال يضحكون عليه. ايش تسوي يا نافع؟ نافع يحضر اسهام كومه قاعد وينحت. يقول الامام الحسين ايش تسوي؟ كله يكتب نافع ابن هلال بن نافع ونافع بن هلال يكتب فوقه. كله يكتب اسمه. قال هاي حجه عليهم معناها يا كلاب انا بدي اضربكم. وهو شلون يموش؟ ما يفوت سهم عنده ابد. انا ذكرت لكم البارحه وقبلها اذا تريد يكتب اسمك بالبعد حائط 100 متر يكتب اسمك بالسهم. يكتب اسمه عليها. هاي شلون؟ الهبهاب ابن المهند الراسبي الازدي. ترى تسمع الرواسب، الرواسب بني ازد. الهبهاب هذا الرجل شيخ البصره ومن وجهاء البصره. هذا من بني راسب وهم فخذ من بني الازد. هذا الرجل ايش وقت جاء؟ استنصر الامام الحسين وجاء منا رجل وينكم؟ شو يقول علي بن الحسين؟ بطلع احفظ قول علي بن الحسين. علي قال ما تحفظها،
الله بالهبهاب. الهبهاب ابن المهند الراسبي الأزدي. يقول علي بن الحسين عليه الصلاة والسلام: لم يعرف العالم أشجع من الهبهاب بعد محمد وآل محمد وأهل البيت من الهبهاب. مو من العباس، لا العباس تابع لأهل البيت، القاسم تابع لأهل البيت، علي الأكبر تابع للبيت، ما له شغل. وإذا يعتبرون عندهم عصمة يقول أبدا شنو هذا؟ خش لك العصر. وشلون خش صعبة؟ الخيام تحترم، الأطفال تصارخ، النساء والله تحمل، كل وحدة تكون صفحة. العطش، نظر الحسين على الثرى، العباس أمام مربي بالطريق، وهاي الأنصار وأهل البيت 21 قمر من أهل الحسين ومسلم بن عقيل وجعفر. قال شنو؟ اقتحم بفرسه فدخل معسكر ابن زياد. قال من الذي فعل هذا؟ قام لواحد من معسكر ابن زياد لعنة الله عليه عمرو بن سعد، قال ردوا على هذا. قال ما اسمك؟ قال أنا الهبهاب بن المهند الراتبي. من الذي فعل هذا؟ قال وما شأنك أنت؟ قال جئت من البصرة لنصرة الحسين. قال اسمع يا فلان أيها الهبهاب، نحن قتلنا الحسين وذريته وأخوته، قتلنا الحسين وذريته وقتلنا بعض أخوته، ولم ينجو من ولده إلا علي الأكبر، ونحن حرقنا خيامه، ونحن قتلنا عبد الله الرضيع وقتلنا العباس. ظلوا يعدوا له على مود يحرقون قلبه. يقول فكر عليهم بفرسه، والله قد قتل الكثير ولم يقتل، فقتل ولم يقتل، حتى آخر شيء لما شاف شقد انجرحت وشقد تجندلت علي بن السجاد محصور على السجاد، انطى بقول لم يوجد أشجع منهم بآل محمد وأتباعه من أهل البيت إلا الهبهاب، هو بعدهم درجة. قال وقت قال عمرو بن سعد قال ويحكم احقروا فرسه، هذا الرجل يخلصكم ولا تستطيعون قتله. فجاءوا فقا، قد راحوا عليه 15 فارس، من كل واحد مات الرمح، حصروه بالوسطى، ذاك الوقت قتلوه، بس بعديش اخذ الحوضه كلها قتله. زين؟ فهذا الكلام بعض طويل، يعني معقول اقدر احكي لكم 78 صحابي كل واحد خدمهم هشمهم. هاي المرأة ماريا بنت سعيد الله يرحمها برحمته الواسعة ويجعلها شفيعة لنساء الأمة. هذا الرجل اللي سمعها قد كل حال قصص طويلة عن أهل البيت، ولكن الحسين بقي وحيدا غريبا ينظر إلى خيام الأصحاب خلون منها، خيام أهل بيته خلون منها. تقول زينب رأيته وسمعته يمشي بين القتلى وهو ينادي أنيام فأوقظكم أمرضى فأداويكم يا فرسان الصفا وأبطال الهيجايا. حتى أخذ علي بن الحسين السجاد، قال رأيته قد أخذ سيفا وأخذ عصا، قلت الله الله البقية بك يا ابن أخي. قالت لا تسمعين؟ هو ينادي هل من مغيث فيغيثنا، هل من ناصر ينصرنا. يا فرسان الهيجا قوموا ودافعوا عن حرم رسول الله. سمعته زينب الله يعين
واحد اثنين وانا فقدت يا ناس 70. من وصيت يا حسين بينا واخويا من وصيت يا حسين بينا ولو هجمت الغارة عليها واحنا حرام شنو حكينا تقل ابداعتهم مجرب